Allez, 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 oh, allez, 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 biancorosso, allez, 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 oh, la grinta vogliamo scudetto. قوم العرس، نحن العرس ممكن نحضروا له شويه، ما ال club نحضروا لها راه قبل بجمعه، معناها بقدره ربي ديما لاباس. زهير ذوادي تنجم تقول مايسترو نتاع افريقيا كامله. ما دام جمعية كبيره، الناس الكل نعاونوا عليه، مش على joueur بركه، مش تيقف في ال club. شكون يخوفكم في الزمالك؟ À part عندهم شيكيبالا اللي عمل هو معناها différence في تونس، partie l'aller ما وراتش معناها كوره، ال club كورت بالكدا، ونتصور معناها الجمهور باش يقلق اكثر حاجه. 1-1 ان شاء الله. 1-1 وواحد بلاش ال club. كان نبداو لاباس وامورنا واضحه، 2-1. تونس في القلب، راهي ما تنحاش من القلب مهما كانت، مهما كان اللي تونس تقعد ديما في القلب. وهذه راهي ماهيش معناها النادي الافريقي او الترجي او النجم او الصفاقسي، اللي هي تونس، علم تونس فوق كل اعتبار. بعد 4 درج لعب، كيفاش شفت النادي الافريقي؟ Ça va، جمعيتنا احسن جمعيه، بقدرة ربي مربوحه. وقفه مليحه، اما وقفه دفاعية بحته. ان شاء الله، ان شاء الله ال club جمعية كبيره، وان شاء الله نلعبوا على معناتها على مستوانا الكبير. عندنا جوارات قوية في l'attaque، ان شاء الله نلعبوا شوية l'attaque زاده، نخرجوا من مناطقنا الدفاعيه، وعندنا امل في جواراتنا، وان شاء الله نمركيو هدف ان شاء الله. شفنا برشا اخطاء دفاعية في الشوط الاول. اخطاء دفاعية من l'axe، الاغلبية من l'axe وال gardien. ال Club Africain بعد ما ماركت البونتو الاول نتاعها ضيعت ال défense شوية وغلطه هفوة دفاعية تماركا البونتو. صار ما يظهرني ما شرفش الكره العربية ولا الكره المصريه. ما شرفش، surtout الثوره، بعد الثورة فما ثورة في مصر وثوره في تونس، ونشوفوا كي عباد تصرف مع بعضها كي تولي خايبة الثوره، كان ما عملنا حتى شيء. احنا نجي في تونس لهنا نفرحوا به، نفرحوا به، اعز اوتيل ياخو يدخل، sécurité كاملة موجودة في راس الجدير، جاوا فرحنا بهم اخوانا مصاره، 60,000 متفرج contre 11 لاعب. كيفاش تحبنا احنا نفرحوا لهنا وجواراتنا نعرفوا عليهم يروحوا حيين ولا موت؟ جمهور الافريقي شهد به العام الكل، جينا هنا وفرحنا بهم وخرجناهم من زنقه زنقه، ذاك احنا خرجناهم باش يروحوا المرت والولد والبنت يحملوا فيه. نعطوها لهم، خذوها، صيبونا جواراتنا.